اولا نرحبوا بجمعية مهرجان صفاقس للسينما المتوسطيه في دار الشباب الحنشه. يبقى في كل الامور هي اصعب الامور مبادئها. ان شاء الله تكون انطلاقة نتاع تعاون وشراكه بين مؤسسة دار الشباب الحنشه وبين الجمعية المذكورة بما فيه صالح للطرفين وخاصة الشباب. دعوه منا للجمعية هذه باش تكون ناشطة في المؤسسة هذه وباش تبعث نشاط جديد في المؤسسة هذه اللي يبعث ثقافة جديدة للسينما، خاصة بالنسبة للهواة. وهذا يدخل في اطار عملنا احنا كمؤسسه، تاطير الشباب في الوقت الحر وخلق بدائل جديدة للنشاط في المؤسسة هذه. تقنيا ابدع المخرج في جنب حد، فهمني، خلانا عايشنا في الاجواء هذيك، الطابع الريفي اللي احنا معناها منه اليه، فهمني. وهذيك لكن ما نقولش البساطه، لان فهمت الابداع يخرج من البساطه. كما جاتني اختنا لما السهل ممتنع، مجرد فكرة يعني، لكن سهل ممتنع كيفاش؟ مجرد فكرة هي بسيطة تشوف، لكن فيها برشا خدمه، برشا ابداع باش توصل الرسالة من خلال السينما. déjà الأم لابسة بالأحمر، القهوة بالأحمر. déjà في القهوة ضحى ب 80 جاج بطاطا، فهمت؟ هي مش بالنسبة لي هما بالنسبة مش فلاح كبير ولا صغير، فهمت؟ الطرح نتاع الفكره، الحاجات السيناريوهيه اللي ما تجبدها خاطر باش تفتح لك اقواس وتغرق فيها. كيف كيف الافلام، انت لازمك تعمل structure، شنو هي المشكلة بالضبط، كيفاش تحلت. entre-temps باش تعمل كل l'habillage، معناها كل اثراء نتاع صنع الشخصية والا صنع التفاصيل نتاع المشكله. كيفاش وليت، كيفاش. voilà، حتى l'entourage، معناها l'entourage يوصل المجتمع في لحظه، يوصل عامل.